سمعتوا عن ال backrooms؟ ال backrooms عبارة عن متاهة إذا دخلتها مستحيل تعرف تطلع منها. بس مو هون الخوف، الخوف إنه خلال ال backrooms وخلال ما أنت ضايع حيطلع لك وحوش. فإذا عجبكم الفيديو ما تنسون ال share وال like وال subscribe، واكتبوا لي تحت بالكومنتات إذا عجبكم الفيديو، وخليني ما أطول عليكم بترككم مع الفيديو. يلا bye. رجعنا ل map جديدة، map رعب ب Minecraft. okay، اول اشي في اشي اسود بنقدر نرميه على الوحوش، وفي معنا اقلام عشان نعرف لوين رايحين. okay، وفي هون زي ايش هاد؟ حليب، هاد بخليك تنط وهاد بخليك تصير سريع. مكتوب warning، هاي ال game فيها كتير اشياء بتخوف واصوات واضويه okay مش ضروري نقرا التحذير، خلينا نبلش. بسم الله الرحمن الرحيم. اوه هي انا، oh my goodness، هي وين معنا الاقلام؟ okay انا بمدرسة، انا بالمدرسة ولازم اروح على الصف. okay معي الاقلام، استنوا شو بيعملوا الاقلام؟ هاد بيعمل X وهاد بيعمل arrow. okay اعتقد انه هذا الصف. Hello miss. اوه احنا بال backrooms. للناس اللي ما بيعرفوا شو يعني backrooms، backrooms هي عبارة عن منطقة فيها نفس الغرف اللي بتضل تتكرر تتكرر تتكرر، وانتم بتضيعوا جوا هاي الغرف. وين بدنا نروح؟ من وين بدنا نبلش؟ لوين لازم نروح؟ كيف وين لازم نروح؟ ما بعرف. المكان اللي بنكتشفه حنكتب عنده X عشان نعرف انه هذا اكتشفناه. هو هون في اشي، هون في اشي، what؟ هون في اشي كمان. يا جماعة انا ضايعة واعتقد انه حنضيع كتير، يعني حنركض كتير وحن what؟ لا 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 لا، ما بلشنا لسه. اننا ضائعون، ضائع. Go away. والله عم بحاول to go away بس مش عارفة من وين، فإذا بدي okay عادي عادي، اصوات اصوات طبيعية، اصوات طبيعية. اجينا من هون، اجينا من هون. عم بحكي لي this way بس هي مسكرة هاي ال way. ليه بتكذب علي؟ اجينا من هون عشان نتذكر. على الفاضي على الفاضي، انا حاليا ضائعة. I think انه رجعنا مكان ما اجينا. ايش هذا؟ استنى، مكتوب انه انا وجدت حجر اليوم، وكان في رجل البالون وما كان راضي يلعب معي. خلاص ايش صار؟ انتقلنا ل backrooms تانيين، بس هاي المرة تحت الارض. هاي المرة بدنا نكون اذكى، ما حنلف حوالين حالنا بدوائر زي قبل شوي، ونشوف مثلا هون في اشي، ما في اشي، خلص بنحط X. هون ما في اشي، exit، مكتوب exit واشارة استفهام. هذا اللي بقدر ارميه على الوحش. انا حسيته كتير قريب، رح يطلع لنا باي دقيقة هلا. Where are you? نحن لا نخاف من المهرجين، نحن أقوياء، لا شيء يردعنا. عم بلف حوالين حالي. معقول لازم ننزل لتحت أو نطلع لفوق؟ What؟ رجعنا انتقلنا مرة تانية. هل هي بسبب غلط أنا عملته أو هو لازم نرجع ننتقل؟ ما بعرف. Why؟ انت احكي لي why، ليه جايبني لهون؟ This way. اصدقه وامشي معاه؟ رجعوا يطلعوا الاصوات مرة تانية، مما يعني ان انتم مو متخيلين قديش الاصوات بتخ. Oh my God، oh my God، روح! لا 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 لا، يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، اركض يا زلمة، اركض يا زلمة. لا، oh my God، oh my God، oh my God، ما رميت على الحجر لاني غبية غبية غبية. هذا بخليني سريعة، هذا بخليني سريعة صح المفروض؟ يا رب يا رب يا الله، يا رب يا رب يا رب يا رب. Why me بالضبط؟ ليش انا؟ ليش انا؟ ما حدا يسالني شو اللي صار، انا اللي بعرفه انه يعني في زلمة ماسك بالون لحقنا، وانا صراحة خايفة. هي بوابه، ندخل البوابة. Okay نجرب. ما كان لازم ادخل البوابة. نحن بحفلة عيد ميلاد مهرج، بس اطلعوا مكيتهم، في فاره وفي تشيزايه وفي كلبوبايه، في cake cake. Wow بلالين، happy birthday، اسوأ عيد ميلاد بالحياة. لقينا البوابة، لقينا البوابة. What؟ انا what؟ Oh my God، انا وين؟ Wait، اعتقد هي ابواب لازم نفتحها. wow انا مو عارفة من وين لازم اروح، في كتير بوابات كل مكان. فهمت، نحن بدنا نفتح هاي الابواب عشان نطلع من ال exit هاد. كيف بدنا نفتح هاي البوابات؟ بدنا نجيب مفاتيح. من وين بدنا نجيب المفاتيح؟ من البوابات. okay بدنا ندور على مفاتيح. هلا هنا كل الاسهم عم بيحكوا لي اروح بالجهة المعاكسة، بس انا ما راح ارد عليه لانه هو دائما بكذب علي وبخليني اروح بطريقة غلط والف حوالين حالي. اوه في بوابه هون، استنى شوي اتاكد بس في شيء هون. نرجع نروح على البوابة ولا نستكشف كمان؟ مفتاح مفتاح، كاتب لي play، شكرا. طب يغششوني، يكون في طريقة اقدر يغششوني فيها بدل ما انا عم بلف حوالين حالي زي المجانين. مفتاح، هناك في اشي بس احنا بدنا مفتاح. ايش المدرسة اللي ما بتخلص؟ في اشي هون، في بوابة. بكفي انتقل بين البوابات بدي المفاتيح. يا الله، على الاقل هلا صرنا فاهمين نحن على شو عم ندور. اصوات فجأة بتطلع بدون اي سبب. oh my God، في اشي هناك، في باب، في باب، في باب. يا رب يا رب يا رب، oh my God يا رب، لا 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 لا. ايش اعمل؟ ايش اعمل؟ خذ حجرة. الله يلعنك، لا بدي اطلع من هون. لا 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 لا، اجتمعوا علي، اجتمعوا علي، اجتمعوا علي، اجتمعوا علي. انا متت، انا متت، انا متت، انا متت، انا متت، انا متت، انا متت. لا راح الباب، راح الباب، راح الباب، راح الباب. علقنا، علقنا. اخوي، اخوي، انا اسفه، انا اسفه، انا اسفه. انا حبكي يا جماعة، انتم منتبهين انه انا جد صرت مفتشه كل مكان، انا كل مكان لفيته بالمدرسة، لهلا ما لقينا لا مفتاح ولا لقينا اشي، وهداك الوحش عم بضل يطلع لي يرعبني. This way كالعادة حيقولوا لي this way ويطلع كذب. أنا تعبت نفسيتي، تعبت نفسيتي وأنا بدور. إيش هذا المكان؟ what؟ إيش هاد؟ في رسالة. هل أنا كنت هون قبل ولا أنا كنت هون بعد ولا أنا هون هلا؟ اثنين ثلاثة ناقص، إيش في؟ ألو، كنت عم بقرأ مسألة الرياضيات. go away، والله بدي. لا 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 لا، يا رب يا الله يا الله، دائما بيحشرني بالزاوية. نقدر نهرب، نقدر نهرب. ايش هذا المكان؟ لا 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 لا، وين اروح؟ وين اروح؟ وين اروح؟ استنى استنى. what؟ يا جماعة اعتقد انه هيك بكفي لليوم. اذا حابين نجن اكثر وندور اكثر ونحاول نلاقي المفاتيح، اكتبوا لي تحت بالكومنتات، وبشوفكم الفيديو الجاي. oh my God الاصوات، يلا bye. الماوس، انا بعرفش اشيل الماوس. كيف بركض؟ نعم كيف تركض؟ إيه حلو. استني شوي، لا جد كيف بركض؟ على ال W، على ال W بيكا، بيكا W. ال W بمشي بس بركض. طيب ولا لا لا ما في ركض، ما في ركض بيكا، ما في ركض، فضحتنا.